غنجيب معايا الوراق. المشاهدة بعدا. انا ما عنديش مشكل، الدنيا هانيه. انا جيت لهاد البلاصه، جيت لها بالنيه، يعني 3 ايام ما نعساش هذيك الساعه. بسم الله، توكلت على الله، ومن توكل على الله فهو حسبه. الشهادة من عند هذه السيده. انا كنسكن في العطاويه، قلعه سراغنه، سميتي نوال المحيقن. كانت عندي مشكل ديال ال tension، طلع لي ب 25، هبط ل 10 6، دا لي الشوف ديال العينين، دار لي الشبكة بجوج، درت عملية في مصحه الشفاء في مراكش. ما تجبديش. لا لا لا، ما نقولش هذا الشيء. انا زعما صراحة تقال، درت الله عمرها دار، قالوا لي العينين هكا وكاين، نجحت لي هادي الله يسرى من 2017 لدابا، عندي الاوراق، عندي كل شيء. عاود درت محاولة في كلينيكات اخرين، قالوا لي عندك 60%، يعني ما قدرتش، خفت الفلوس تضيع ولا هذا ما نديرش. المهم ملي جيت هذيك الساعة عقبت سمعت عليك في التليفون، في اليوتيوب، انا كنسمع اليوتيوب بزاف. شفت هذاك الشيء، قلت للراجل والو تديني لتماك، الوالدة عندها ورم في الدماغ، عندها نيت عملية دابا وجناها، ما بقيناش درنا العمليه، حنا جينا نديرو زعما النيه. الحمد لله، ملي داك السبت جيت حطيتي يدك وداك الشيء، مازال ما قلت لك والو، مشيتي ليا العينيه، قلت لك انا la tension كذا كذا، العين ما كنشوفش بها. هذيك الساعة كنحس بالضوء ضربني، كنقول لك كاين وما قدرتش، قدرت بقيت كنبكي. الوالدة كتقول لي مالك مالك، الدراري راه كانوا هنا، كيقول لي علاش ما علاش، قلت انا راه 7 سنين ما كنشوفش بها، دابا يلاه شفت بها. الحمد لله. والحمد لله ونشكره، يعني هادشي اللي كاين، الحمد لله على كل حال. وكنشكرك بزاف وكنتمنى لك الخير، والله يجعل ربي ديك اليد اللي كتحط على الناس، الله يجعل ربي تكون في الجنه، هي الاولى، هي الاولى، هي الاولى، زعما الصراحة تقال. اش كتقولي للناس اللي كيكذبوا؟ اللي يكذب يجي يجرب، هادشي اللي كنعرف انا. اللي كذب يجي يجرب، يقيس بيدو ويشوف بعينه ويسمع بودنه، ماشي يسمع هضره الاقوال، قلت هذا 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 ما يقضي، هذا ما يقضي، حتى يجي يحط عليه يدو، هذيك الساعة غادي يجرب. النية. كاين حاجة وحده، نعطيكم الشهادة من عندي انا، الانسان اللي كان مهرس ومزيود به، لا انا صريح معك. بسم الله، توكلت على الله، فمن توكل على الله فهو حسبه، لا اله الا الله، حبيبنا محمد رسول الله. الشهادة من عند السيدة بدون لا، بدون كذوب، بدون حتى حاجه. انا كندوي على راسي شخصيا، انا لا علاقة يعني بهذا الاقليم، احنا مشرفين لهاد البلاصة اللي جينا عندهم. انا العطاويه، السكنة اقليم قلعه سراغنه، يعني بعيدة من القلعة ب 27 كيلومتر، وسمعت داكشي في اليوتيوب وجيت له، جيت لنا جاية بالنية ديالي، بكل الحطه شحال ديالي. من عام ما صافي. بقيتش كتشوفي؟ من 2017 حتى لحد الساعه، يعني 7 سنين هادي. عندك الاوراق، عندك. عندي كل شيء، حتى بغيتيهم هذا الاسبوع نجيبهم لك معايا. هاني. كنت جايباهم اليوم، خفتك ما تشوفهمش ليا. لا، ما كاين حتى مشكل. صراحة تقال. هاد الفيديو يدوز. انا ما عنديش اشكال، عندي وليداتي، عندي راجلي، عندي والدي، عندي كل شيء. واش يعني يدوز؟ هادشي كيدوز على الصحه، ماشي كيدوز على شي حاجة ديال الخوا الخاوي. يدوز ولا ما يدوز؟ ما عنديش مشكل، يدوز. يدوز، شكرا. هانية، شكراً ماشي بزاف. مشكل. وهانئا لك، انا فرحان في بلاصتك. بارك الله هاني فيك. واشكرك. شكراً. والله يشافي الجميع. شكرا شكرا بزاف. واللي دار الله النية يبارك. هانئا له. نتمنوا الخير للجميع. هانئا يعني له. الله يشافي شكرا. كل واحد. شكرا. هادشي اللي شكرا. كنقولوا داخل الوطن وخارج الوطن. انا صراحة فرحتك. تقال. انا فرحت لك، انا فرحت لك، انا بارك فرحت لك. الله فيك. سيد بارك. خانه عبد السلام. مشرفين مشرفين وبارك مرحبا، الله فيك مرحبا. وجزاك الله مدينة خيرا. أسافي. مشرفين وجزاك الله خيرا. هادشي شكراً. اللي تسالي من عندي انا، الله اللي غادي يخلصك. صافي، ما شكراً. شحال ما عطيتك انا ما غنخلصكش. صح. هذا صح. الشيء اللي كاين. شكرا.